يا هوجه هوجه نشال ولك، قوم اطلع برا، قوم قوم. رايحين خطابه لاخوك الصغير، وكونا انت ابني الكبير وجايبك وياي، حكي زايد ما اريد. حجي باع بيتهم خرابه، حتى جامه ما بي، حاطين كرتون بس لا يطلبون هواي حجي. ولك شلون صيحتك؟ اسكت. يا اهل الدار اين انتم نائمون؟ ولك تالي وياك سعد. يلا ابوي هسه انا داق بيت المحافظ. الله، اهلا وسهلا، حياكم الله، تفضلوا تفضلوا. يا اهلا وسهلا، تفضلوا تفضلوا. اهلا يا اهل العرب، كيف حالكم؟ اهلا وسهلا. ود هذا شبيه الشاخط واقفة بخانة. مساكم الله بالخير. مساكم الله بالخير. الله بالخير والعافية. شنو ابوي؟ شو لا ماي لا شاي، واحتمال نشرب شربت. ولك اسكت. حجي عوفه، اظن ابنك هذا كشكولي. اقدم لكم ام مصطفى عمها، ومالك عمها، وعلاو بن عمها، وعلاو الثاني بن عمها. شرفت بيكم وكلكم على راسي، مبينين ناس طيبين. سالم راسك حجي. يلا ابوي علاوي، شايكم مايكم، يلا ابوي. خالو ما اريد ماي، ما اريد ماي. ابوي هذا ابو ذويل ما ارتاحت له، يمكن راح ينهى عليه ويخرب السالفة كلها. كافي كافي. ايه حجي، اظن عندكم انتم خبر، الحاضر 25 والغايب 25. ها عمي، 25 ب 25، هو جاء ناقشك على هذا المبلغ. ابوي هذا عمها وجه نشال، يريد يصلحون الجام بروسنا، بيتهم خرابه حجي. يا هوجه هوجه نشال ولك، قوم اطلع برا، قوم قوم. قوموا يلا تفضلوا، يلا طلعوا برا. ابويا خربت الموضوع وانا البنية رايتها. رايدها يا ابو حق الفاهي، يا ابو حق العطر. خلنا نضرب سبيرش مي شعير بطعم الفراوله، انا على برشت ابو الحشد. بعدك واقف انت هنا، الحكم يلا يلا الحكم.